بزعبا بأمنت دخوماتن بأمنت برتعاتن إلو هواريا باولوس تزاري بولو سلازي نتيوم بأمنت دخومات زغونو ويكاني ردئتهم زي عابي كما يكن حزوم كم زقبانا كما ينحدنا أخن تصور كم زقبانا بفقرغن ملالس كم زقبانا إنا مهارنا يزخيزو اللو مالتي كاب معرف 14 جميرو مالت معرف 14 بمولو كلتا جزيرينا لنا لومي معرف 15 خاني كاب حدا قصاب 13 زلو سالساي بارت حدا إي تسيمي نوعو إذا قصلو زلو سلازي أو تمركسنا إنا النرئي مالتي كان مبوبو إنا موني شعو نوعو كرئينا عرف 15 خاب حدا قصاب 13 زلو كان مبوبو مو كاو እግዚአብሔር እንታይ ከም ዝብለና ሐዋርያ ጳውሎስ ኣብ ዝጽሓፎ ንሮሜ ዝጽሓፎ ንዓና ኩላይ ስለ ዝኾነ ከሪኦ ኢና ማለት እዩ ካብ ሓደ ጀሚረ ከምብቦ መጀመርያ እምበኣርሲ ንሕና ብርቱዓት ዝኾንና ድኻምቶም ድኹማት ክንጸውር ንርእስና እውን ባህ ከይነብል ይግባአና እዩ ከምቲ ጽሑፍ ጸርፊ እቶም ዝጸርፉኻ ኣባይ ወደቐ ዝብል ክርስቶስ ድማ ንርእሱ ባህ ዘብል ኣይደለየን እሞ نفس وكفنا نبصاي مأنتي كهانصو بسناي نجر باهيبلو بتعكستن بمصنع صحفات تسفى مأنتي كونلنا اتقدم اتصحفة زبالو كله نمهرونا اتصحفة كناخي حبيركم بحدا أفكوينكم نأملاخ نسخة أبو قويتانا يسوس كريستوس مأنتي خطخبروس اتناي تعكستن مصنعن عن أملاخ أمن حدكم كمتي ناي كريستوس يسوس غيركم حدا حساب كتحاسبو يهابكم كريستوس نتي تسفى أبوتات كصنعوس ما انت حق أملاخ أقلقالي قزرت كم زغاني إبلا اللخو سلازي دما كمتي كريستوس نخبر أملاخ تقبلكم نحد حدكم تقبابلو أحزاب قنا كمتي صحف سلازي أما أكل أحزاب أمسكنكا نسمكاون إزمرا اللخو زبل نأملاخ مأنت محروتو يمسكنوه كم بحدشون آتو محزاب مس هزبو قوينكم تحقوسو يبل مالي سخاء كلاتكم محزاب نقويتا أمسكنوه بزلو هزبتاتون يودسو يبل إسياس دما دكيمو إتي سور السيك خوونيو إتي أب أحزاب كيغاز زتنس بأوون أحزاب تسفاق قبرو يوم يبل بحايل منفس قدس أزيكم بتسفى من انت كتبتموس اتي ناي تسفى أملاخ كله حقوسن سلامن زبالة بإمنة يملاكم آمين زابير أملاخ نزي زنببنا يحجي كويتا كتقلص لنا أب هيوتنا أخ قلص كويتا زابير أملاخ بس مسارة زخ أخ خنبرو خنكئل نحن هدنا بفقري كنبر اتي أبرد إزولو اتي أبرد إزاي بصحن تحقا جيزنا نام مثلي كريستوس نام مبصح كنقسقس كويتا جزابير أملاخ بزق على زلوت أنا كويتا جزابير أملاخ قالكا يلوت قالكا يهنس قالسا يعبي قالس كاخا كويتا جزابير أملاخ أب حد فقري يمسرت إمو كويتا جزابير أملاخ بزق على زلوت أنا كويتا نقالكا لألي كله سريعك يا خامو كويتا نقالكا خانا خبرو علنا كبر مسكانا عقايقون كويت بيسوس كريستوس آمين امبارسي كجمر كولون دعينا بيبنا امبارسي نحنا برتوعات زخونا دخامتهم دخومات كنصور نرأسنا ومبحكي ينبل يكبانا يبلالو حواريا باولوس أبزي أقدمنا كمتو بأموي زرعنا برتوعاتن دخوماتن إلو توم دخومات إلو زغلوس أم كانتاي تدخومسي حملي يبلع إلو بردئيت مالتي بامويون قالتنا إنا إذا برتعيزي ويكا تدخامتي كاب قويتا زودغة ويكا كاب قويتا استسناخلن مالت أيكونا انتاي دا بفلتت ببصحيت ويكا بمردة ناي مردة
ደረጃ እዩ ኣብዚ ዝነግረና ዘሎ እምበር ኩላቶም ሕጂ ዞም አብሮም የዝነበሩ ንኢየሱስ ክርስቶስ ዝስዕቡ እሙናት ናይ ጎይታ ናይ ጎይታ ዝኾኑ እዮም ጎይታ ዝኾኑ እዮም ግን ገለ እቲ ብፅሕ ዝበፅሖ እንታይ ራይት ከም ዘለዎ ወይ ከዓ ሓርነቱ ክሳብ ክንደይ ከም ዝኾነ ዝፈልጥ ኣሎ እቲ ርድኢቱ ዕብይ ዘይበለ ከዓ እቲ ሓርነቱ ገና ዘይተረድኦ ኣሎ ስለዚ ተፀዋወሩ እናበለ እዩ ዝኸይ ዘሎ ሕጂ ግን ሐዋርያ ጳውሎስ ኣብዚ ከም እንሪኦ ዘለና ንሕና ብላ ኣሎ ትሪእዎ ኣለኹም ሐዋርያ ጳውሎስ ንሕና ንርእሱ ወሲኹ ንሕና ብርቱዓት ብላ ኣሎ ብርቱዓት ክብል ከሎ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ እቶም ርድኢት ዘለና እቶም ሓርነት ከም ዘለና ርድኢት ዘለና ንሕና ንርእስና ጥራሕ ኮናኒ እዩ ንነብር እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ ዳ ድኻም እቶም ድኹማት ከዓ ክንፀውር ኣለና ግቡእና እዩ ናይቶም ኣሕዋትና ድኻሙን ክንፀውር ኣለና ኣብ ርድኢት ዘይበፅሑ ኣይ እዚ ስኢሉ እዩ ገና እዩ ዘሎ ኢልና ክንገድፎም ኣይግባአናን እዩ ስለዚ ክንፀሮም ይግባአና እዩ ናብቲ ብፅሒት ናብቲ ንሕና ዝበፅሕና ከነብፅሖም እውን ሓላፍነትና እዩ ዝብል ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ እንሪኦ ዘለና እምበር ኣብዚ ከምዛ ኣብ ቁፅር 1 ዘሎ እንተዳሪእና ኣሕዋተይ እዚ ሓላፍነት ናብ መን እዩ ዝወድቕ ዘሎ እንተኢልና ናብቶም ብርቱዓት ዝተባህሉ ናብቶም ርድኢት ኣለና ዘለዎም ወይ ከዓ ርድኢት ኣለኒ ኢሉ ዝኣምን ናብኡ እዩ ሓላፍነት ዝወድቕ ዘሎ ምክንያቱ እቲ ሓደ ርድኢት የብሉ ናብኡ ሓላፍነት ክወድቕ ኣይክእልን ገና እቲ ዝበፂሕዎ ዘሎ ገና እዩ ዘሎ ቆልዓ እዩ ዘሎ ብጎይታ ቆልዓ እዩ ዘሎ ስለዚ ኣይዓበየን ዘሎ ርድኢቱ ኣይዓበየን ዘሎ ሓርነቱ ፅቡቅ ገይሩ ኣይፈለጦን ዘሎ ስለዚ ሓላፍነት ዝወስድ እቲ ኦልሬዲ ተረዲእዎ ዘሎ እዩ ንሱ ሓላፍነት ክወስድ እቲ ጾር ክስከም እዩ ጎይታ ዝመክር ዘሎ ብዚ ንርእሱ ወሲኹ እዩ ሐዋርያ ጳውሎስ ዝዛረብ ዘሎ ፀኒሕና ክንሪኦ ኢና ኣብ ሐዋርያ ጳውሎስ ኣብ ቆሮንጦስ ካብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ ካብ ምዕራፍ 8 ክሳብ 11 ዘሎ እንተዳሪእና ጠቕላላ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ይዛረብ እቲ ሓርነቱ ክሳብ ክንደይ ምዃኑ ግን ነቲ ሓርነቱ ከዓኒ ክጥቀመሉ ከም ዘይደሊ ምክንያቱ ዝጥቀመሉ ከም ዘይደሊ ከዓኒ ንኻልኦት መታን ዕንቅፋት ከይከውን ወይ ከዓኒ እቲ ርድኢቶም ኣብኡ ስለ ዘይበፅሐ ንዕኦም ክብል እቲ ሓርነቱ ከም ዘይተጠቕመ እዩ ኣብኡ ዝገልፅ ኣብዚ እውን ከምኡ እዩ ዝብል ዘሎ ንዕኦም ክንፀሮም ይግባአና እናበለ እዩ ዝዛረብ ዘሎ እምበኣር የሕዋተይ ኣብዚ ኩሉ ግዜ ክንመሃር ከለና ናብ ርእስና ክንወስዶ ስለ ዝግባአና ኣብዚ እንታይ ንምሃር እንተኢልና ካብዚ ናይ ሐዋርያ ጳውሎስ እትዮም ርድኢት ኣለና እንብል ጾር ናይቶም ድኹማት ክንፀውር ከም ዘለና ይነግረና ኣሎ እሞ ካብዚ እንታይ ክንመሃር ይግባአና ክንብል ንርእስና ከምዚ ኢልና ክንሓታ ይግባአና እዩ እንታይ ኢልና ካብዚ እንታይ ንወስድ እንተኢልና ጠቕላላ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና መሰልካ ስለ ምሕዳግ እዩ ዝዛርብ ዘሎ መሰል ኣለና ኣሕዋተይ ብዙሕ መሰላት ኣለና ግን ነቲ መሰላትና ኩሉ ኣይንጥቀመሉን ኢና ክንጥቀመሉ እኳ ግቡእ እንተኾነ ግን ከ እናረኣና ኢና ንኻልኦት እንተ ደኣ እቲ ብፅሒቶም በቲ በፂሖሞ ዘለው ልዕሊ ዓቕሞም ኮይኑ እሞ ዘዳኽሞም እንተኮይኑ ወይ ዘሰናኸሎም እንተኮይኑ ወይ ንድሕሪት ዝመልሶም እንተኮይኑ ይትረፈና ኢልና ንመሰልና ናይ ምሕዳግ እዩ ዝዛረብ ዘሎ እቲ ብርቱዕ ዝኾነ መሰሉ ይግደፍ እዩ ዝብል ዘሎ መሰሉ ይግደፍ ክብል ከሎ ግን መሰል የብሉን ማለት ኣይኮነን ምእንቲ ሓዉ ኢሉ ወይ ከዓ ምእንቲ ሓፍቱ ኢሉ ነቲ መሰሉ ሓዲጉ ንሓዉ የቐድም ካብቲ ንዓይ ክጥዕመኒ ኢለ ነፃ ከዓ ዝኾንኮ ክገብሮ ዝግባኣኒ እቲ ሓወይ ይበልፀኒ ኢና ኣብዚ ንርኢ ዘለና ንኣብነት ኣሕዋተይ ኣብዚ ግዜ እዚ ሕጂ ከም እንሪኦ
ولا كان نوري تزيكونه سب بعبيت تايتل كصوع يزفتو بعبيت تايتل بعل هواريا باولوس حجة هواريا نبلو مالنا انبار ابت جزيتي هواريا يلوم كمان يصوعونيم نحدهم نبي وهواريا ويقلي تبها هيلوم نحدهم يصوعونيم ما مصحف قدس تغلال لا انت رئينا بحدش كده تغلال لا بشموم يمصوعوا كم تايتل ايتقوملون يوم كم حدا ناتهم قدمي شموم غيرهم ايتقوملون يوم تغلال لا ጳውሎስ ተባሂሉ ተጻሒፉ ንጴጥሮስ ነቶም ካልኦት ከዓ በትያ ሽሞም እዮም ዝፅውዑ በትያ ሽሞም እቲ ኣገልግሎቶም ግን እንታይ ምዃኖም ግን ፍሉጥ እዩ ብሃዋርያነት ከም ዘገልግሉ ግን ይዛረቡ ኣነ ናታትኩም ሃዋርያ ዶ ይኮንኩን እየ ወይ ከዓ ናይ ከምዚ ሃዋርያ ክኸውን ተሸይመ ኢሉ ይዛረብ ሃዋርያ ጳውሎስ ግን ኣነ ሃዋርያ ጳውሎስ ኣይብልን እዩ ስለዚ ካብዚ ብዙሕ ኢና ንምሃር ንርእስና ዋላ እኳ እቲ ጸጋ ሃሊና ነገልግለሉ እንተኾንና ግን ብኡ ክንፅዋዕ ግን ዋላ ሓንቲ ክሳብ ኩፋእ ስለ ዘለዎ ይኮነን ግን ኣብ ላዕሊ ሓውን ኣብ ልዕሊ እትዮም ድኹማት ዝብሎም ዘሎ እንታይ ነርኢ ኣለና ስልጣን ይመስሎም ንዓኣቶም ኣብ ልዕሊኦም ዓብ ስልጣን ዘለና ይመስሎም ኩላህና ሓደ ምዃንና ኩላህና ውሉድ ኣምላኽ ምዃንና ንዕኡ ክዝንጉዕዎ ይኽእሉ እዮም ስለዚ በቲ ናቶም ርድኢት ብኖርማል ክንመላለስ ይግባአና ትሕት ኢልና ክንመላለስ እዚ ዓብይ ጥበብ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ነቶም ድኹማት ምጥንቃቐ ትቐንዲ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና ጠቕላላ ክጠቓለል ከሎ ነቲኦም ብእምነት ዘይዓበዩ ነቲኦም ንኣሽቱ ዝኾኑ ክንጥንቀቐሎም ከም ዝግባአና ፍልጠት ሓራ የውፅእ እዩ እዚ ፍሉጥ እዩ ብፍልጠት ኢና ሓራ ንወፅእ ግን እቲ ሓርነትና ንዓና ንዓኹም ይኹንኩም እዩ ዝብለና ዘሎ ንዓና ይኹንና እቲ ሓርነትና ንዓና ይኹንና ንኻልእ መዕበይ ወይ ገለ ከይከውን ግን ክንጥንቀቕ ይግባአና መሰልና ንኻልኦት መሰናኸሊ ዝኸውን እንተኮይኑ ከዓኒ ክንጥንቀቐሉ ይግባአና ክንገድፎውን ይግባአና ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ክልተ እየን ዘለዋ ማለት እዩ ፍልጠትን ፍቕርን ፍልጠት ኣላ ፍልጠትን ፍቕርን ክልቲአን ክህልዋና የድሊ ኣሕዋተይ ፍልጠት ክህልወና ፍቕሪ ኸ ክህልወና ፍቕሪ ኣሕዋት ማለት እዩ ስለዚ ፍልጠት ሃሊና ፍቕሪ ኣሕዋት እንተደኣ ሃሊና ብጣዕሚ ዓቢ ነገር እዩ ፍልጠት ኣለና ኣብ ውሽጥና እንታይ ከግቡእ ምዃኑ ንፈልጥ ኢና ፍቕሪ ኣሕዋት ስለ ዘለና ከዓ ኣሕዋትና ከዓ ንጥንቀቐሎም ማለት እዩ ፍልጠት ጥራሕ ንበይኑ እንተኮይኑ ግን ትዕቢት ከዓ ምስኡ ይመጽእ እዩ ማለት እዩ ፍቕሪ ተልዩ ግን ትዕቢት ኣይመጽእን እዩ ስለዚ ፍልጠትን ፍቕርን ብሓንሳብ ሒዝናየን ክንከይድ የድልየና ማለት እዩ ስለዚ ፍልጠት ብፍቕሪ ኣብ ብዙሕ ሃዋርያ ጳውሎስ ዳሕራይ እውን ክሪኦ ኢና ከምቲ ዓንተወይ ዝበልኩኹም መሰሉ ሓቲቱ ይፈልጥን እዩ ኣይሓትትን እዩ ነይሩ ነቲ መሰሉ እኳ ስለዚ ካብ ሃዋርያ ጳውሎስ ወይ ከዓ ካብቶም ካልኦት ሃዋርያት ኩላቶም እንመሃሮ ብዙሕ ነገር ኣሎ ካብቶም ቀዳሞት ኣገልገልቲ እንመሃሮ ብዙሕ ነገር ኣሎ ካብታ ቀዳመይቲ ቤተክርስትያን እንመሃሮ ብዙሕ ነገር ኣሎ ብዙሕ ኣገልግሎት ብዙሕ ጸጋታት ተዋሂቡ ክነሱ ነቲ ጸጋታት ይጥቀሙሉ ነይሮም ይሰርሑሉ ነይሮም ግን መፀዊዖምን ኣብ ልዕሊ ኣሕዋቶም ስልጣን መርኣይን ኣይተጠቐሙሉን እዩ እቲ ቀንዲ ሓሳብ ኣብዚ እምበኣር እዚ እንሪኦ ዘለና ብርቱዕን ድኹምን ዝብል ዘሎ ብዛዕባ ምድሓን ከዓ ከይንወስዶም ምድሓን ኩሎም እዞም ዝዛረቦም ዘለው እቲ ብርቱዕ ዝበሃል ይኹን እቲ ድኹም ብእምነት ድኹም ዝበሃል ዘሎ ይኹን ኩሎም ዝደሓኑ ሰባት እዮም ብእምነት ዝደሓኑ ሰባት እዮም እቲ ናይ ርድኢት ደረጃ እዩ ኣብዚ እንሪኦ ዘለና ስለዚ
عند خاني كم تبع مويز بالكو أتي مبزحته أبزي النريو زننا بزعبا بالعن مخبار بعلاتن زملكتي سلازي بز نجارزي كنفلالي أيكبأنانيو بمبلعن بمستاين وبمخبار بعلاتن كنفلالي أيكبأنانيو أتي رديت ناب حدا أنت مسئنا صبوق ناب بتمرتي سب ناب حدا رديت زمس مالتي سلازي كم زغقات منا خلو أبتي نحن أب حبرتنا وي أب كبابنا وي مستيوم مسانا زصليو كم زعينت كقات كله نحن قال رديت هالينا تخالقا رديتو تداني إشو ويكا the opposite كوينو كمي كإنا هنكي زقبانا كابز كله كابز حج زنببنايون كابز خصاب حج زرعنايون انتاينا نمهارتيلنا قدامي بزعبا منقست أملاخ إنا هنقدس لنا نمنقست أملاخ بغمي يتأكم بزنا قرزي منقست أملاخ بمنتاي يربحها إلنا بزعبا منقست أملاخ نابت حساب كنكئلال لنا أبا بعرف عسات أربعتين تدعى رئينا أبتز حلفنا يوم عرف عسات أربعتين عسات شدشتن عسات شوعاتن كان نبو بينامو انتهي لله منقست أملاخ بمنفس قدس صدقن سلامن حقوسن ينبر بالعن مستن أيقونتن مو نتسنايكم أي تصرفوا يبلنا سلازي إتا منقست أملاخ بناي منفس قدس سلامن حقوسن يا بزعبا بالعي كونتن بزعبا مستوين أيقونتن سلازي بالعي قن مستي وي إتغالي بؤو زمس نجر حجي بنا يهود سلا صحفة إذا زبلاعي إذا ستايو كلا زبها النجر نسي كونا نتقندي إشو ويكا تقندي زتقمنا هيدا منقست أملخ منفس قدس زخانة سلام فقرينيا يبلنا مالتيو كالي إتي إن قبرو زخانة يكون سقات واهيبنا رديت واهيبنا أفلت أتواهيبنا أنت دا أخوينو أتن نقبرو سلقويتا إلنا دينا نقبرو زلنا بوخن عقونو لنا أتن نقبرو نقر سلفش متان كيكون نرأسنا راح زملكت متان كيكون سلقويتا إلنا دينا نقبرو زلنا أزوين أبتي معرف عسات 4 قطر شدشتر إنا نيرنا إنا نتي إتي نتا معالتي زتنك قلا نقويتا إلو يقبرو إذا زبالة دمان أملاخ يمسكونه يمو نقويتا يلو زبالة إذا زبالة نقويتا يلو زبالة نأملاخ كا يمسكونه سلازي إذا دخومي تباهي زلو بخفاء يكون نزقبر زلو يزبلو زلو زي نأملاخ حقو سالو يلو يزقبر زلو سلازي نقويتا يلو يزقبر زلو إذا بردي إسغاي زلو نقويتا يلو يزقبر زلو سلازي إذي كم زخخونا له نقوي تايلنا دينا نقبرو زلنا نقبرو نكر قال بفقري من الله سناقي بتكبر نري دينا اوكي املاق بتصقاتات باريخنا وي كان نخنا قالقولوا لي باي ذا وي نحواتي لي صقا زهبنا وي كان اي اقالقولوا صقا زهبنا كن نتي ناي استوهبنا بفقري نخن ملالسي حكزنا دو بتكبرنا رئدو بفقري من ملاسنا حواتينا حنساب برتو مالسي عابز قواني مقلاز تواهيب وسب صبو مقلاز تواهيب ونبزحات نداتقا مخولو جن فقر زقود لو تخوينو تقبال نوتي يوحدي سلازي بفقري كخون فقر خرئي ابتساب يدلي أبانا فقر خرئي يدلي أزوين أقدم ناري إنا نيرنا إنا أم أعرف 10 سلسة حجي نأمنت شومون تغصاب 10 تزلو تدارينا إتن بس آيو زفكر نحكي فس إمو إمو
إذا أنا حدكم مفقار أنت زي كوينا قالوا أداء هاللكم بلنا إذا أيت زومو أيت قتل أيت سرق بحثت أيت مسكر أيت من التباهلة قال تزازون أنت قنة بزين بس أيكا هم نفسك أفكر روز بالقال كتوتي له تتقالي لي إبزي فقرين بس أيكا أيت جورونيا إمبارسي فقري مدمدم تا حكي يبلنا سلازي فقر زي بقولوا نجار ولا حانتي أيكونا أننا جبرو نجار كله بفقري كخون سلازي تشيك بوينت إيو تشيك إنه جبرو له وي الناس أسرو له دحان كم زلنا نري له نجار أنت دهالي بفقر دينا نجبرو إلنا تشيك نجبرو علنا أبانا فقري الرئدو قصر معرف عصر 4 قصر 10 تحمش خان طيب حاو خابت بالأقا أنت وهاي دقم بفقري أيكون كان اتغيز لغمو نتي كريستوس زماتولو بالأقا أي تدفع أيو يبلنا نت كريستوس أوريدي زماتولو نتي بس أيكا نسغا أي تدفع أيو فبالأقا زقوه تغينو يترفكا ردي تقوم تغينو يترفكا النابلة إبزي ززارة بالنازلو قال خريو زقبانا هانتاي كل كزي أبزغونا نجر أبزانا طيبوتا كريستوس يسوس نيرو تزخون انتاي مقبريلنا كنو كل كزي ريفرنس كنو وسدي كباناي أبزا أنا زل هو سيتويشن يسوس تزخون سي انتاي مقبري نعنا نتقمناي نخالو أوتوين نربح مالتي خومون نابلنا نخيط خوين أبزخونا نقبرو نجر كريستوس أبزيا قداي زيا خمزيا ناتي تزكاتو انتاي مقبري إلنا كرئي كبأناي نزي كاب مصحف قدس كاب فيليبيسيوس كرئي نامو انتاي بلنا كاب اسكي كاب قصر حموش تخنبب معرف كلته وزي حجزي خم من فالتو فيليبيسيوس كم زي لله هواريا باولوس نفس وقف نبس آيدو مامبر نفس وقف نرؤسو زي حيشو آيت أمت مسبالة إتي أب كريستوس يوسوس زنبر حساب أبخاتكم من يهالقوم يبلنا سلازي أب كريستوس يوسوس زنبر انتايو انتايلنا نسو بملك أملاك كنسو ناتي معرى أملاك مغانو كم منزع أي رأيون ملك عباري وسيدو رؤسو أحسره سبون مسألة بنبرتو 5 بكوينو ترغبه رؤسو قصع موت أتحاته كسع موت أم مسكالو قادعا تعززه يبلنا تري لهم أملاك الناتو حديقو كساب موت كساب ناي مسكالو موت تعززه سلازي إتي أب كريستوس زنبرت حساب بار إزي آية سلازي كم ناي كريستوس حساب يحلونا سلازي نحناون بزعبا بس أينا لك كوم نكون يكبأنا نحنا نجر حديقنا نبس أوتنا نحنا نجر إتي كبرنا إتي إيغونا هنا إتي نحنا بوزيشن قديفنا نبس أينا خانا قدم نسو زي السنة خلول كي السنة خل كنت انقلو يكبأنا مالتي قال إكزابير أمنتاي كونتات كلنا يسوي إنا بزعبا رأسنا ونكن حاسب علينا إكزابير أوكي هجس أبرديت بس إحنا لنا إكزابير أميرنا يعبينا أبرديت بس إحنا لنا نبد كابتن برتعاس سيلو أمزل هواريا باولوس إنا حجين بعلو وسيهو نقول لهنا نتيوم أبرديت زلنا إلو مبارسن إحنا برتعاس زخونا إلو الله أجي كابتن برتعاتينا كاب كونا كينكي قومو دينا نيرنا خم جمريو كويتا خصو عنا خلو أمنتاي كونتاتينا نيرنا إلنا غان رأسنا تملسنا خري أي كبعنا أمنتاي كونتات كلنا كويتا تقبلنا
دحان سلازقنا أي إزس دحانيو مورالاويو دحانيو بزح سب زبد لا يكونن دحانيو قلتيفو زقياريو إيلوديو نعنا تقبلنا كما يكونن مسحاتياتنا غولنا فنفنات كلنا ما نم زي قربنا غولو إيو تقبلنا بزي قالو كونديشن تقبلنا كابت فقرو استلا عليه ولد أملاخ غيرنا سلازي إجزابير مستقامنا خاب تقبلنا نحنا نتيوم دخومات تباهيلهم ذلو بإمنا زي عبيز تباهلو خام مستقامهم كنقبلهم يقبعنا لك كمزا كويتا مستقامنا استقبلنا نحنا وين ناي ناتو أقلقلتي نامو لك عكومو نحنا غاني مستقامو سب كنقبلو كنكئلالنا نحواتنا مستقامهم كنقبلهم يقبعنا إذا رديت يقولون كندا يجزي بزي خاصة كوينو نهزخ ما نكردو أي كألن إلنا كنا تسق أي كبعناني كاله أبز خردو أزك بعننا بزناي روميا بحلفي إتو كونتكست فيه أمن تاي كونتاتي تصحيفو كما يزبلو سبعة يوم نيروم أبتناي روميا قاصب بغناري إنا ينتا نبرنا خبت ما جمّر جمّرنا زوم سبعة زيوم عبت حبابي يوم أبهلهم ننوح جزء أقلال لعب كبابي يوم رخص سباهيلو صيوف زغوانا نزامنات زلوا بوز عبي سباتيو رخص سبحان بقى تفنفنو بتعم تنس تسأل أويك تسئيونو نجر بوز عبي حجب زي ما حبرناي قويتا مسموسو سرعاوي يخون كريغاوي يخون كله ويك يهوداوي يخون كل حدا أبز خانلو بقويتا أبز دحانلو أبزا بيت كريستيان زيا كل نجر نصهم مخانو تزبلع مالتي زبلع ستة سي رخص بحال كم زي اللي تي بأفزاتو نوسب كم زي ركسو كاب أفز وصد أمبر قويتا ناتو تمهرتي سلازي حدش نزيعاتهم تقبلوا ما يمكا تقبلوا ما يم كن براكتيكالي نزي نخو قبرو وغن جيزي اليوم ناتي فن تباهيلو نزمانات زنابرو نجر كا شعو كقبلو ويكا إذ لخواس دو نقال يومي برتعامي سلازي إذا رديت كا كهلو ومي قبهم اتهم تردي إنا سبلو ويكا اتهم برتعاس زغانو تساي من بعرابانا كا كالئ نجر ولا بازي قواتا زي كوانا بازي غمزة عينة قواتا زي كوانا بخالئ نجر كان احنا نزمانات زعبيلو لك أبناء عدنا حجي أبهان أبزقنا هيمانوت نجر أبناء كله نبزح زمانات زعبيلو بو زلاديو قلتي فو قد فوم انت زيك على قد فوم كنصلي اللومن كان مهرومين كبانا كن اقاسومن كن شكومومن كن يكبانا اتشكروم كا خنرد اللوم يكبانا مخنياتو أوشتهم تسريتو سلازلو نزي نجر كن حقزوم يكبانا كردو اللوم يكبانا أبانا خونتاتوين لك كمتنا يهوداويان نحنا زخونا ونحنا ونقال لنا خومو زدا نورنديو كم زدا زي كبر زدا ولا كم مزامور جميركا مالتي كم مزيكاتات جميركا بزح نجر الله سلازي نحنا انت لا تردي إن هاي الناس زي تردي وزلو خنتن كقول لي كبانا بفقري إنا خنا ردو زكبانا خنا عقوسو خا يكبانا اتي قال نتبي أبز كله تغلال لازلو مالتي قال خا أنت إنا زلنا أملاخ زخبر نحنا بحبار كوينا حدا لب كوينا خنا ملخو خلناي أنت دا حنا رديتا لن مزيوم كخيداي كإليني زبل كوينه كدي اتو نبينو زكد فوتو كوينه تحدا
أنا زنايزي رديت كساي كونن زبل انت دا خوينو إتي نأملخ ممسجانا نأملخ كان مسكولونا حدا لبخون كون كلنا أملخ يخبري فأنا يخبري بدوكو يخبري سلازي نأملخ نخبر أملخ إلناوين كنحبري كبانا سفل على نطبخ مسخولو نايقد نحواتي أبتي مسارة أو زخوانة أمنات ناي مدحان أمنات كون كله بتزفل على خنفل على يكبائي مالتي بتزي فلالي جن كنفل على أي كباناني أب حموشت شدشتن كم زبلالو كناغا حبيركم بحدا أفكوينكم نأملخ نسغا أبو كويتانا يسوس كريستوس من تخبروس نتي ناي تعقستن مسئننا عن أملخ أبحاد أمنحد حدكم كمتي ناي كريستوس يسوس كيركم حدا حساب كتحاسبو يهابكم مبلنا تري لهم زم سبات زيوم بقالكوا تفعلاليوم تخونو زي بالله زي أي بالله عنيو زا معالت زي أخبرتي نانو كلن معالت حادين إلومو كوا قال نكر زي سام انتهى اللوم زي تراداد قولوا انتهى اللوم مالتي كن حابيركم نخبر قويتا بحانساب حادة لبخوينكم قروبي إزبلوم زلو نأملخ نبو قويتانا يسوس كبري بحانساب كوينكم سلازي ازي كنوستو زكبانا يحواتي سلازي قال بسكا خابا يهود أبزو خمز النريو زلنا خابز حج زنببناي ازي رئيزو له بسكا خابا يهود زخواني قويتا كم نفالتو بسكا خابا يهودي ماسي نا يهودي خاصة كله سلازي ازي قويتا زي نهزابون مستقامهم تقبيلوامي بمنتاي بتسأقا نايهود راح يكونن نهزاب كاني مستقامنو تقبيلوهم سلازي حج دما أيهودن نهزابن مستقامهم بتسأقا كم زتقبلوا من أبزن رئيزلنا سلازي آبانا أيهودن كالي انزبها لكوانتا زي هالونا كان بسخواني ازي اومن تيات اومن إلنا بسخواني من قد خنفلالي اي كبقاناني نتقويتا استقبلوا نحنا كنا سقو اي كبقاناني نتقويتا بدم يسوس نتقزابير بو دم ودو زقزو استشايتو نحنا كنقبلوا قديتا علنا إنا خابزين مهار مالتي سلازي أبزي قصر شوعات شومونتن تايب على كريستوس نتسفع بوتات كس النعس ما انت حق عملخ أقل قال جزرت كم زغنة قبل الله سلازي دما كم تي كريستوس نغبر عملخ تقبلكم نحد حدكم تقبابولو ترى لهم كم تقويتا نغبر عملخ تقبلكم نغبر عملخ كبر كله نغبر أبو تقبلكم نحد حدكم تقبابولو مخنياتو أبتا بتغرسيان كافتفل عليه بوتا زموسيوم كنا نحرركم تقبابولو يبلالو شعو تحتي لون تايلو أحزاب كنا كم تصحف سلازي أما أكل أحزاب أمسكنك كاللهو نسم كاون إزمرا اللهو زبل نعم لخم أنت محراتو يمسكنوه إذا كاب مزمور السوس داي كابولي كده كومن دابلي يغيد مالتي إسياس دما دقيمو إتسور السيك خونيو إتي أبا هزاب كجز زتنس وأون أهزاب تسفخ قبر يوم يبل زغول له زبل زلون من تاي ويتات راحنا أيهودي لو أي مسان نابا يهود كوا كابا يهود كوا بسقا أنت تولدي نا أيهود راح أي مسان أقدمون أبولي كدان تناجيريو أهزاب يمسكنوا وتباهلو أقدموا تناجير اللومي بتنبيت تناجير اللومي سلازم نقول لي إيماسيو سلازم أبقصر عسى سلاسة غزازم كله بحيل منفس قدس أزيكم بتسفع من أنت غتبتموس إثنين أي تسفع أملاخ كل حقوس سلام زبالة بإمنت يملاكم يبد قال
أبكذا ولا كننبوبو كتحزو وزدليكم أبقداماي قرنطوس معرف شومونتن معرف تشعتن تننبوبو صبوغي مخنياتو هاريا باولوس أصبيقو صبوغ غيري ستنتنو نابنت أم معرف شومونتي انت دا أبرينا قداماي قرنطوس معرف شومونتي بزعبا تي نحاتي أستسو إسكا قلن دابلوي أسفيح يزارب سفيح سلازوخانه قلت رح كنب بيخابزي بزعبا نتاوت تسوي إيقنا كلاتنا فلتات كمزولنا نفلت إينا فلتات ينفح فقر إيقنا يهان نصيبل هذا كوا قل خمزي فلت زي مسلو انتلو نتيز فلتو قنا خمتز قبوك نقر غيرو أي فلتون أي فلتونيو نأملخ زي فكر انتلو قنا نسو بو فلوسيو لكن بزعباتي نتاوت تسوي مبلع تاوت أب عالم قزاع كم زي كونه بزي إتي حادة بينها كال أملاح كم زي البو نفلت إينا يبل كن ورد يلون تايبل إذا فلت أتزي كنا أب كل سبا يركبني تري لهم إذا فلت أتزي إذا مالت نا تاوز تحارة داسي قال أيقونن ولا حنتي يبولون زبل فلت أتجنا أب كله أيقونن حيالو نتتاوت كسعلومي لماد جيرومو نتاوت كم تسوي جيروم يوم زبال عزلومو حلنا دقوم كوينوس يرخصو توم دقومات جن إذا نتاوتيو كبل عيقبوني لهم سلازة حاسبو نجنا خالوت بلي أمي لهم سلازة بالعو حلنا دقوم سلازة غنبو ويرخصو كان بالعلب بالعجنا أملاخ بالعجنا أب أملاخ عيبس حنان يو إتي بلع أنت بلعنا عين وسخ أنت زي بلعنا ون عين نكن ريقوم تعقند نجر تبلعنا عين وسخ تزي بلعنا ون عين نكنينا بمبلعن بمستاين نحونا عين تفعي يتغند حساب زبل مالتي كومو أبتم عرفت شعتون كان نبوان غيرنا أبغزانا أبزخ أبزع بحرنا تري لهم أبزن كجمر كولا تايبل أي حران ديبل خواريان دي نقويتا يسوع كريستوس أي رأخوان دي نسقاتكم سبقويتا دو أي عيوين إخم أنا ديكونكم من هوا أمسيكم يزبلهم زول هوارياكم ديكونكم سلازي انتاي بلا لو بزعبا رؤسو نوح زبالي الزارب قال أنا تبتاز كم توم قالوا هواريات أحوات قويتانا كيفان زقبرو بإمنة حبتنا زخون السبيت مسانا كان زور دو مسالي بالنانيو أبتقزيتي كابتن أحوات حيزهم مقبل زقبرالهم زكنا خانهم حيزهم يخادون يروم يوم أقل كلت مالتي كن ساعتهم قومين وقبرو أين بورن هواريا باولوسن مس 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 برناباس مالتي سلازي نحن اسمسل دي بالناني يزب الزلو أصبيغ يزارب زلو هذا حقيتاي كذا جنزبو انت مكبه زختل ويني تخيلوس فريقو زي بلع مانيو إذا خمس زرار سبب لالو خنا بله أف إتزا خيد بقراي أيت أسر زبل كأخذ بولي كيداني تكسالو إذا تاي مالتيو خجل كل كله خسايق بأن نديو أبقصر عصرت حدا نحنا أنا أخذتكم إتناي منفس كاب النزر قالكم كي نتي نايسقاكم أنت عصرنا دو بزيحنا يبلالو أي كبونا نديو كالوت كابتي مسألة زي أبغاتكم تماقلتي خاب زخونس نحنا دو قدا زعز أيلونان نحنا قنا بلالو زي أيد إلياز اللغو نحنا قنا نوانجل كريستوس معقاتي مئنتي غين قبرسي نقولو نعقا سنبر نازي مسألة زي أي وسدنا يون بلالو نازي قولو زور زورو مسل ناي نعوم من نابري زخون
ቤተክርስቲያን ክትክእሎም መሰል ዘገልግሎኦም ምስኦም ክህልዋ መሰል ልክዕ ከምቲ ዝሃርስ በዕራይ አፉ አይተዕጾ ተባሂሉ ብሉይ ኪዳን ተጻሒፉ ዘሎ ንሕናም ንዓኻትኩም ንሰርሕ ኣለና እሞ ይግባአና እዩ ግን ይብላሎ ብዚኣታ መደምደምታ ደልያ ዘሎ ቁጽሪ 12 ንሕና ግና ብወንጌል ክርስቶስ ንወንጌል ክርስቶስ መዕገቲ ምእንቲ ከይንገብርሲ ንኹሉ ንዕገስ እምበር ነዚ መሰል እዚ ኣይወሰድናዮን ከም ንፈልጦ ሐዋርያ ጳውሎስ ሰሪሑ ቆርበት ሰፊዩ እዩ ዝነብር ነይሩ ማለት እዩ ንርእሱ ዝኾነ ስለዚ ከምዚ እናገበርና ኢና ንነብር ንምንታይ እንተበልና ዘይግባአና ኮይኑ ኣይኮነን እንተወሰድና ከዓኒ ግቡእና እዩ ግን ንወንጌል ክርስቶስ መዕገቲ ምእንቲ ከይንገብረሉ እንታይ ማለት እዩ ገሊኦም ከይሰናኸሉ ከምቲ ዓንቶበይ ዝበልናዮ ብእምነት ዘይዓበዩ ንኣሽቱ ዝኾኑ ገና ዘለው ብገንዘብናዮም ዝነብሩ ዘለው ከይብሉ ወይ ከዓ ዕንቅፋት ከይኮንዎም ታይዳ ምንም ነገር ካብ ማንም ከይወሰደ ሓራ ኮይኑ ክሰብኽ ስለ ዝደለየ ሐዋርያ ጳውሎስ ሓደ እኳ ይእውደካ እየ ዝብሎ ክህሉ ኣይደለየን በቃ ብጀካ ክርስቶስ ኣነ እኳ እየ ከምዚ ዝምግቦ ኣነ እኳ እየ ከምዚ ዝሕግዞ ኢሉ ሓደ እኳ ክዛረብ ወይ ከዓኒ ንዕኡ ክወቕሶ ዝኽእል ከይሰርሕ እኳ እዩ ዝነብር ኢሉ ክዛረበሉ ዝኽእል ዋላ ሓደ የልቦን ስለዚ ብትብዓት ክሰብኽ ከዓ ንሐዋርያ ጳውሎስ ኣኽኢልዎ ማለት እዩ ብትብዓት ክሰብኽ ብትብዓት ክግስጽ ብትብዓት ክገንሕ ብትብዓት ከመክር ሞራል ረኺቡ ብርታዕ ረኺቡ ምክንያቱ ካብ ማንም ኣይእወድን እዩ ግቡእ እኳ ተኾነ ካብ ማንም ግን ኣይእወድን እዩ ስለዚ ነዚ ነገር እዚ ንምንታይ ለሓዲገ ዝብል ዘሎ ምእንቲ ወንጌል ኢለ መዕገቲ ምእንቲ ከይከውን ወንጌል መታን ከይሰናኸል እቲኦም ዓቕሞም ዘይኮነ ነዚ ርድኢ ዘይበፅሑ ከይሰናኸሉ መታን ነዚ ነገር እዚ ሓዲገ እዩ እናበለ እዩ ኣብዚ ዝዛረብ ዘሎ እምበኣር ከምዚ ሕጂ ክንሪኦ ፀናሕና ከምዚ ዓይነት ርድኢት ህልወና የለና ኣብ ዘመንና ኣሕዋተይ ብዙሕ ፀጋታት ኣሎ ብዙሓት ኣገልገልቲ ኣለው ብዙሕ ነገር ኣሎ ግን እንታይ ክመሓየሽ የድልዮ እንተኢልና ከምዚ ናይ በዓል ሐዋርያ ጳውሎስ ዝኾነ ርድኢት ዘለዎ ነቲ መሰልካ ምሕግዳፍ ማለት እዩ ነቲ መሰልካ ምግዳፍ ክሳብ ምግዳፍ ንመን ኢልካ ንብፆትካ ኢልካ ፅዒርካ እንዳሰራሕካ ናይ ጎይታ ክሰብኽ ከለካ ትብዓት እውን ኣለካ ኣይግባአካኒ ማለት ኣይኮነን ይግባአካ እዩ ሙሉእ ግዚኡ ሂቡ ዘገልግል ይግብኦ እዩ ግን ትብዓት ኣለዎ እቲ ካብ ማንም በቶም ናእሽቱ ዘይውቀስ ማለት እዩ በቶም ዘይዓበዩ ዘይውቀስ ኩሉ ክሰምዖ ዝኽእል ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ዝኾነ መንፈስ ክህልወና ክንብርትዕ የለና ጎይታ ከዓ በዚ ይሓግዘና ሰማዕናያ